الحق سبحانه وتعالى حين يعطي رسله منهجا، الحق غيب، حين يعطي يبقى عطاؤه غيب، عطاؤه غيب. فيجي لما يعطي المنهج للرسل يحدد عطاء المناهج للرسل، يقول وما كان ايه لبشر ان يكلمه الله الا وحيا. طبيعه التكوين البشري ما تقدرش تستقبل عن الله مباشره، يبقى لازم وحي. وحي يعني ايه؟ وحي يعني ايه؟ الوحي هو الاعلام بس بخفاء، الاعلام بخفاء. يعني افرض انك انت مثلا جاء واحد عندك وما انتش عايز مثلا تقابله او تجي له تحيه او بتاع، تقوم كده باشاره خفيه تقول للخادم او للواد كده، يعني يبقى اعلمته بالنبأ بايه؟ بخفاء كده. يبقى كل اعلام بخفاء يبقى ده اسمه ايه؟ اسمه وحي. الوحي ما دام اعلام بخفاء يقتضي موحيا، ويقتضي موحا اليه، ويقتضي موحا. مش كده ولا ايه؟ ربنا يوحي للملائكه، مش كده؟ طيب، وربنا يوحي للناحل، مش كده؟ وربنا يوحي لغير انبياء وهو ايه؟ ام موسى مثلا. والشياطين برضه يوحون الى مين؟ بعضهم يوحون الى اوليائهم. لكن الوحي حين يطلق كلمه وحي مش مطلق الاعلام بخفاء، لا، الوحي اعلام من الله لرسوله، ده الوحي الاصطلاحي. فاذا اطلقت كلمه وحي يبقى اعلام ممن؟ من الله. لمين؟ لرسوله. ودوك يبقى وحي اسمه وحي لغوي، انما الوحي الشرعي اعلام من الله لرسوله. وما دام الله حين يكلم بشرا يوحي اليه لا بد له 3 طرق. الطريقه الاولى وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب زي ما كلم موسى، او يرسل رسولا زي جبريل مثلا. يبقى كلمه الوحي الاولانيه مطلق الالهام، ما كان لبشر ان يكلمه الله الا ايه؟ وحيا، يعني الهاما. ربنا يقذف في قلبه كده الحاجه فيعملها. طب ما في حاجات بتقذف في قلب الناس كتير، نفرق بينها ازاي؟ ام قال لك ساعة يكون القذف من الحق للمعنى في نفسك تجد التسليم المطلق لكل ملكات نفسك، ما تجدش فيه معارض ابدا ابدا. ولذلك يمكن الخاطر يجي بامر مناقض للعقل عاده، ومع ذلك لا تعارضه. ومع ذلك بنضرب مثل: واوحينا الى ام موسى ان ارضعيه فاذا خفت عليه فالقيه في اليم. طب بالله قول لي اي واحده كده اما تخافي على ابنك ارميه في البحر، طب بالله دي يعني حد يقبلها؟ ها؟ بقى تنجيه من موت مظنون الى موت محقق، كلام مش. لكن ام موسى خدتها تمام. يبقى اذا الوحي من الله اللي هو الخاطر يقذف في قلب الانسان ان لم يوجد له معارض من ملكات النفس يبقى. ليه؟ لانه الوارد الاعلى، والوارد الاعلى لا يمكن ان تصدمه ملكه ادنى. انما الخاطر الثاني اللي يجي اللي هو الخاطر اللي يجي ايه؟ بمناسبته تقول لا ده دي كذا دي كذا، دي كما تقولش فيها ابدا دي كذا، لان معناها فيها الانصياعيه. زي ما اوحى ربك الى النحل ان اتخذي من الجبال بيوتا، انصياعيه. اوحى الى ام موسى ان ارضعيه فاذا خفت عليه فالقيه في اليم. وبعدين طمنها قال لها ما تخافيش ولا تحزني، وادالها الحيثيات، قال لانني اصدرت الامر الى اليم فليلقيه اليم بالساحل. مش اخبرها ان اليم سيلقيه بالساحل، ده اسمعها امر الله لليم، اسمعها امر الله لليم. مش قال لها ده انا قلت لليم انه يبقى يرميه بره،
ده قال فليلقه، وهذا امر لمين؟ فكانه بيطمنه، بيقول الامر صدر مني للبحر انه لما يترم فيه يلقيه في الماء. مش خبر منه، لا، ده بيقول لها الامر صدر، انتهت المساله. فده وجد فيه ايه؟ الاطمئنان. وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا. كل الرسالات بتأتي فيها الثلاث اشياء دي، يا يوحي بالخاطر، ولكن روح القدس نفس في روعي. يعني جاء الخاطر ده في ايه؟ في نفسي. كلمني الله بفرضية الصلاة، كلمه من وراء مثلا حجاب، مثلا أرسل رسولا اللي هو إيه؟ جبريل. كل أعمال التكليف تصدر بالثلاث طرق، لكن القرآن لا يثبت إلا بطريق واحد. لم يجئ القرآن نفسا في الخاطر، ولم يجئ القرآن كلاما من وراء حجاب، وإنما جاء القرآن بواسطة إرسال رسول، عشان تبقى علامة. لأن الخاطر من الممكن النفس يمكن، لكن ساعة ما يجي الرسول، ويجي الرسول بقى بصلصلة الجرس كده تنبيه على إنه هوب استعد يا محمد، ده حصة الوحي جت، يقول أسمع صلصلة زي صلصلة الإيه؟ الجرس، وبعدين شكله يتغير، يسمعون حول رأسه كدوي. إذن فيه تغيير كيماوي في ذات محمد، يبقى ده مش ممكن يلتبس أبدا. إذن فالقرآن إنما نزل بإيه؟ لم ينزل القرآن بالوحي الأول اللي هو النفس في الروح، ولم ينزل بالكلام من وراء حجاب، وإنما نزل بواسطة إرسال رسول. لأن إرسال الرسول هيجي العملية في محمد عليه الصلاة والسلام تحدث في نفسه ما يطمئنه على أن دي مسألة ما فيهاش شيء، ما فيهاش شك، شكله يتغير. يقول لك إذا كان قاعد في حد وركبته على واحد زي ما يكون جبل، إذا كان على دبة تقط. كل العمليات دي دليل على أن فيه، ولذلك ثقل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم أول الأمر، وبعدين فتر الوحي شوية، فاشتاق النبي الإيه؟ الوحي. الشوق عادة للعمل للشيء يزيل تبعات التكلف فيه. يعني في حاجة تاخدها الأول بمشقة، وبعدين تتعب، وبعدين بعد ما يروح التعب تدرك حلاوة المأخوذ. فإذا اشتقت أنت إلى المعطي، الشوق بتاعك ده بيديك طاقة تتحمل فيه متاعب الإيه؟ ولذلك ورفعنا عنك إيه؟ وزرك الذي أنقض ظهرك. الوحي بقى يجي عليك إيه؟ بقى يجي عليك خفيف. فكل آيات القرآن ثبتت بالطريق الثالث، وهو إرسال رسول. الرسول صلى الله عليه وسلم حين يستقبل القرآن قد يطول استقباله للسورة الطويلة. انظروا بقى إلى الدقة. أو كنا ناخد زمان لما نقول لك إيه، اعمل ميزان المسألة، شوفها صح ولا مش، ولا غلط. يوم يجي مثلا تنزل السورة الطويلة، ثم يسرع عن رسول الله فيقول أوحي إلي كذا، ويقعد إيه، فيكتب مين؟ الصحابة. طبعا يكتبوا كلام على، من الممكن إنني أقول لك إيه، أقعد أتكلم لك ساعتين وأقول لك اكتب كلام جالي، إنما العذرة مش هنا. بعد ما تسجلوا عليا وتكتبوا، برافو، عيدوا. قال هم يكتبوه بعدين هو يقرأ في الصلاة. زي مين؟ طب هات واحد كده يتكلم نص ساعة بس، نص ساعة، وبعدين قول له سجلنا بقى الكلام، قول لنا بقى انت قلت ايه. انت
قلت ايه؟ لكن هم يسجلوا الكلام الطويل ده وبعدين هو يتلوه قرآنا في الصلاة فيأتي طبق ما نطق به. ولذلك جاءت المتشابهات علشان تدلك على الدقة الصعوبة. تيجي الآيات المتشابهة، لا طب ازاي يعني المعقول ان ناخد المعنى الإجمالي؟ ها؟ المعنى الايه؟ يقول لك ان ذلك من عزم الامور، يعني اشمعنى ان ذلك لا من عزم الامور؟ الناس تيجي تقول لك دي جايه ليه؟ يقول له لا دي جايه علشان تبين لك الدقه في انه هو مش بيقول كل كلام كده، ده كل كلام محسوب. وحتى في الكتابه برضه القران له كتابه، بعض الفاظه له كتابه خاصه عشان يديله قداسه، يقول له مش زي اي كتابه. تقوم انت تيجي تلتفت تلاقي كتبوا المره دي كده ودي المره دي كده والمره دي. الله، امسك ايات الربا في القران، كل كلمه ربا في القران مكتوبه بالواو الا ايه واحده مكتوبه بالالف. وما اتيتم من ربا ليربو في اموال الناس مكتوبه بالالف. لو ان المساله رتابه كلمات كانت كتبت كلها زي بعضها. امسك تبارك الذي بيده الملك، امسك المعجم المفارس وشوف كل تبارك تجد بعضها محذوفه الالف وبعضها. اقرا بسم الله، بسم الله ثم تجد محذوفه الايه؟ الالف. اقرا باسم ربك تجدها فيها ايه؟ الله. يبقى يدل على ان المساله مش رتابه كلام، ده المساله كل كلمه او كل نزله من الوحي بشكل خاص وباسلوب خاص، وما بيختلطش جلسه بجلسه. وما دام ما بتختلطش جلسه بجلسه يبقى اذا محمد لا تصرف له ابدا في شيء، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى. اسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا الى ما يحب ويرضى.